السلام عليكم ورحمة الله. لايك وشير ودعم الفيديو. يعني اشترك في القناة، انت مش هتخسر حاجة. يعني لو اشتركت انت مش هتخسر حاجة. طبعا بيراميدز امبارح قدام مازيمبي خد 3 واتخذ ورا مصنع الكراسي، والطموح اتقطع. يعني الطموح خد على ودانه، الود خدوا ورا مصنع الكراسي هناك نفخوه. طبعا لما بيراميدز شارك في دوري الابطال، ادي شارك في دوري الابطال، كان اما يزيد بقى وازاي الاهلي يطلع ثالث ويشارك في دوري الابطال واحنا ما نشاركش واحنا الثاني. اديك رحت يا هاني سعيد، اديك رحت يا عم واتكلمت على تكافؤ الفرص، واديك رحت يا عم الحاج، عملت ايه؟ طلعت متهان. يعني انت طلعت متهان، اتهنت وجيت اتهنت حرفيا كده. نادي بيراميدز اتهان. هي فلوس صادق السلم ده حرام. يعني هي فلوس صادق السلم دي اقسم بالله حرام. يعني هو لو راح، هو اماراتي صح؟ هو اماراتي شكله كده. طيب انت يا عم صادق يا سلمي، انت لو رحت الامارات لك شويه غنم، هات لك شويه معزه كده حلوين، يكون والدين والده ولا حاجه، وربي شويه صخلان، وهات لك جمالين 3 وجريهم في السبق بتاع الامارات ده. جريهم في سبق الامارات ده، هتكسب اقسم بالله عن هنا. يعني انت لو ربيت لك شويه خرفان في الامارات على شويه معزه سخلان صغيره كده حلوين، انت فاهمني، وهات لك 3 4 جمال، لبس الواحد رقم زي ما تجروا في الامارات وجريهم في السابق وجرهم بعربيات، مش عارف تبقوا متعذبوهم ولا تبقوا مسبوهم ولا، على الاقل هتكسب عن هنا. اما انت هنا مش تاخد بطوله يا ابويا يا راجل. ده كاس حزمه، كاس رابطه حزمه الجرجير ما عرفتش تاخده، طلعت منه. يعني فيوتشر اللي لسه طالع عشيه خد كاس رابطه حزمه الجرجير. سيراميكا اللي لسه طالع النهارده الصبح خد كاس رابطه حزمه الجرجير. طب انت هيعملوا لك بطوله راس فجل يعني مثلا ولا ايه؟ ده يعني لو عملوا لك بطوله على راس فجل مش هتاخدها يا راجل. انا من رأيي رمضان جاي يا صادق يا سلمى، كل سنه وانت طيب، اشترك في دوره رمضانيه، يمكن ربنا يكرمك وتاخدها انت والكابتن هاني سعيد. يعني يمكن ربنا يكرمك وتاخدها. يعني والله مش عارف، انا وكابتن رمضان طموح. انا من رايي يعني تشوفوا لكم دوره رمضانيه في مركز الشباب او في دور الحواري، ده فاهمني، في سيدة زينب الحسين، الحتت ديات بتاعت الدورات الرمضانيه. وخد معاك الاستاذ ممدوح عيدي يرعى الغنمات هناك ويوكل الجمال وشويه المعزه اللي هتجيبهم دول، وسيبك يا راجل من الاستثمار الكردي، ما عادش شغلانه تجيب همها. بس ده رايي بصراحه والله العظيم. حتى لو عملوا لك دوره رمضانيه وجابوا لك حكام زي مرجان احمد مرجان في الفيلم، ما هتاخد بطوله يا راجل. عيب اللي انت اما تعمله ده بعد اهلي وزمالك، وكان زمان الاسماعيلي ربنا يرجعه لنا بالسلامه. مفيش كوره في مصر، انت فاهمني. هنا الغلط على اتحاد الكوره نفسه. اتحاد الكوره ده، اتحاد الكوره كلهم يعملوا مصالح جوه اتحاد الكوره، محدش قلبه على الكوره المصريه، فاهمني. مفيش. يعني كان فين نادي الترسانه، فين بلديه المحله لسه صاعده السنه دي، فين الغازي ماشي، فين الانديه الجماهيريه اللي كانت زمان؟ الانديه الجماهيريه اختفت، طلعت نوادي الشركات والاستثمار والكلام ده كله. كان نادي المنصوره، نادي المنيا، يعني الناس اللي معها دوري ديات ومعها بطولات ومعها النوادي دي اختفت. النوادي دي اختفت علشان مفيش دعم، مفيش أهمية بالنوادي العريقة، النادي الجماهيرية. فين نادي الترسانة، فين بلدية المحلة، فين غزل المحلة؟ الأندية دي لازم هي دي اللي تلعب كورة زي فترة الستينات والسبعينات والثمانينات. هي النوادي دياتي. نادي الإسماعيلي من رغم ان جمهوره يكره النادي الاهلي، بس انا بحب النادي الاسماعيلي بصراحه، بحبه جدا كمان. احسن ما نجيب واحد اسمه صادق السلمي دمر الكره في مصر، وقبليه كان تركي الشيخ. الناس دياتي يعني ما تعرفوش جايين يخسروا فلوسهم عندنا هنا، واتحاد الكره اما يبلع وياكل. ما هو كله بقى ماليش دعوه، انا مال، انا عليا ان انا اعمل لي 5 6 مليون جنيه اامن مستقبل الدنيا. بس الناس دي تغسل اموالها عندنا هنا في مصر، ويقول لك اما داخل عمره صعبه ومش عمره صعبه واحنا مش لاقيين كل السكر في الشارع.
يلا ما علينا. والله العظيم فلوسك حرام يا صديقي سلمي، فلوسك حرام وان شاء الله مش تاخدها البطولة، انت ورمضان طموح. السلام عليكم.